انت ما ازعاج من تشوفني لا تقاسني اصلا، انا احب اباوع على شخص. على شنو اني اتوسل؟ اني شو ما الحمد لله ما محتاج لاي واحد، ما يلا محتاج. ماشي، هاي جاي سواك حسون العراقي راح ينشرك عيوتي. خليه ينشر، واذا نشر شنو يعني؟ انا ما اتوسل باي شخص. هو قناته راح توصل مليون براسك، وبعد لا تقلني تعال وطب للجروب وها. لا، قلت لك عيب، قلت لك عيب تحكي علي، عيب تحكي علي قدام الناس. لا، انت كل ما تشوفني انت غلطت علي، انت قلت لك حبيبي كافي. طيب لا تعرف انت بجروب الولد ليش بجروب الولد ليش تحكي؟ ابن القحبه، ابن بلاحة العير، ابن التنيج، ليش تحكي علي قدام بجروب الولد ذاك اليوم؟ قالوا حسنوا وياهم. يعني ايش تريد انيج امك مثلا؟ لو انيجك. يلا انت اكل عير، يلا يلا هذا حضر، يلا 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 برا برا، يلا يلا برا برا، لا انيج اخت اختك، يلا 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 يلا، مصدر ازعاج، مصدر كس اخت اختك، مصدر كس اختك مو ازعاج، يلا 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 برا، ما له خلقك لان حسابي راح يصير 15. يلا.